تجلي ممدود يا عم الشيخ والله. وأما إن كان من أصحاب اليمين فسلام لك من أصحاب عليك يا دكتور. ربنا يقويك. عليك مولانا. ما تنسوش المنشاوي. ربنا يحافظ عليك. أحب المنشاوي كده. صلى على النبي صلى الله عليه وسلم. أنا بقول لك إيه؟ أنا سيدنا الله. لو يا ابني. عليك. لو يا ابني. جاي وش وأما إن كان من المكذبين الضالين فنزل من حميم. سلم يا رب سلم. فنزل من حميم وتصلية جحيم. إن هذا هو حق اليقين. فسبح باسم ربك العظيم. فسبح باسم ربك العظيم. الله الله. اللهم صل عليه. اللهم صل على سيدنا النبي. عليك. أنت مشكور. أنت مشكور. محمد. مشكور. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. يا أحيانا ربنا يزيدك. الله الله الله. الله أكبر. ليك يا مولانا. يا أيها
دكتور الله. الله. هنيئا لمن قيل له هذا، هنيئا له. يزيدك يا مولانا. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين الله. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في عليك يا مولانا. الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. الله الله يا دكتور، ان شاء الله. عليك يا مولانا. شوال الفجر. لا الفجر الله. الفجر كان النهارده. الفجر كان النهارده عندنا احنا. ده احنا بتاني ساعه. الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين الله يرضى عليك يا دكتور. ايدك يا عم الدكتور. معانا والنبي صلوا على سيدنا النبي. عليك ان شاء الله. يا دكتور. يا دكتور. نعم. ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير
الله بأحكم الحاكمين. بلى والله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها. سلم يا رب، سلم يا رب، سلم. طلبات كتير قوي النهارده يا دكتور. خليك جنب حبيبك شاور النبي عليه. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما يا شيخ عبد الناصر الله يفتح عليك، احنا في ذكرى الشيخ مصطفى اسماعيل عليه رحمه الله، عايزين نسمعها منك بقى اذا سجلت بقى بطريقه الشيخ مصطفى اسماعيل. الله يفتح عليك، الله يرضى عليك، الله يكبر بخاطرك لاجل الليله الكريمه لاجل النبي عليه الصلاه والسلام. الله يفتح عليك ويكبر بخاطرك. فتح للنبي ربنا يصلح حالك ويرحم المتوفى عليه رحمه الله. اللهم اصلح حالك. حبايبك بقى. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. عليك الله اكبر. حافظ عليك. سيدنا سيدنا يا مولانا ما شاء الله. نعم. ما شاء الله. هيك حواليك فيها لا اله الا الله. الفتح. الله الله. زعل حد يا جماعة. مش هتزعل حد. ما تحرمش حد. اكبر بخاطرنا وحياة النبي على احنا حبايبك. اكبر بخاطرنا. ليلة كريمة يا دكتور. ما شفناكش بقالنا كتير يا دكتور. صدق ليلة رمضان حد. اي والله. واحنا ما بنسمعش غيرك. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. الله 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 الله. الله يرضيك يا دكتور. والله أكبر.
يرضى عليك يا دكتور. عليك يا دكتور. عليك. حته النبي يا دكتور صدق بقى. لسه الفتحه واول البقره. ما تجيبش دي خالص يا دكتور. فتحه واول البقره. جنب حبايبك كل شويه ساعة. حبايبك هتعمل ايه؟ هي النية بقى. فتحه واول البقره. انت عليك يا مولانا. كله بالتوفيق برضه. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة طوال يا رب. هي النبي. قلم القراص ده هي موهبه من رب الناس واحد له فيه ما حدش له فيها والله. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الله الله يا دكتور، الله يرضى عليك. ايه يا عم؟ عليك يا دكتور. الله. فليعبدوا رب هذا البيت ايه فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. ايه عليك يا مولانا. الله الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم.